عسلامة، مرحبا بكم في قناتكم لاله ساره البسكريه. ان شاء الله تكون اموركم هانيه. الفيديو تاع اليوم راح يكون سلسله تحضيرات لشهر رمضان الكريم. راح نحضروا مع بعض العجينه المورقه او لاباط فايتي بطريقه سهله جدا وسريعه. لاباط تاع اليوم ولا لاباط فايتي اللي مالفه تشريها من برا في كل رمضان هذا ان شاء الله راح تحضريها في الدار بلا ما تشريها، وتحضريها يعني في وقت وجيز جدا، في اقل من ربع ساعه بدون جهد، بلا ما تتعبي فيها، وتكون لاباط تاعك واجده. جبتها لكم اليوم بطريقه ناجحه 100% وبمقادير مضبوطه. كذلك راح نوري لكم كيفاش تخبوها ان شاء الله رمضان وطيبوا بها ان شاء الله مملحات نتاعكم. اذا حابين تعرفوا الوصفه والمقادير تاع لاباط فايتي، ما عليكم فقط انكم تابعوا الفيديو حتى الاخير. اولا نحتاج في المقادير تاع العجينه المورقه، نحتاج كيلو تاع فرينه، نص لتر ماء بارد، ضروري انه يكون بارد، 80 مليلتر زيت، زوج مغارف كبار اكل الخل لازم يكون ما فيه حتى نكهه، 500 غرام زبده التوريق، وزوج مغارف صغار ملح. هنا اولا راح ننخل الفرينه، لازم ننخلها باش يدخل فيها الهواء، وهذا السر من اسرار نجاح العجينه المورقه. الخل لازم نديروه. علاش نديرو الخل؟ والله كيف كثرت من كلمه الخل نديروه، لازم نديروه. المهم الخل هنا اللي راح يكون هو الماده المحافظه في لاباط تاعنا، راح يحافظ عليها مده اطول بلا ما يتبدل لونها. انا عاود درت الزيت في الكاس لانه كاين عباد يقولك ما نعرفوش المكيال يعني بالارقام، عاود درتهم لهم في الكاس تاع التاي، يعني 80 مليلتر زيت يعادل كاس تاع شاي، وزوج مغارف صغار ملح. الزيت راح يخلي لاباط تاعنا تكون هشوشه، والملح باش ما تجيش مسوسه. هنايا نخلط المكونات كامل مليح مع بعضهم، ونبدا نضيف الماء بشويه. انا دات لي نص لتر تاع ماء، قلت لكم لازم يكون الماء بارد. واذا عرفتي الفرينه تاعك كاين نوعيه تاع فرينه تشرب، تزيدي الماء شويه. هنا نلم العجينه بلا ما ندلكها، يعني غير نلموها برك بلا ما ندلكوها. هنا كما قلت لكم غير نلموا العجينه ما ندلكوهاش، غير نلموها ونتحصلوا على عجينه طريه كما راكم تشوفوا. نقسم العجينه على زوج، مش راح نقسمها بالتساوي، راح ندير نص كبير، يعني نص كبير شويه ونص صغير. نص الكبير نخليه بجهه، وراح نبدا نحل نص صغير، نرش شويه مكان العمل اللي راح نحل فيه بالفرينه، ونجيب الحلال ونحل لاباط تاعي، نحلها مليح. راح نديرها رقيقه شويه ونعطيها شكل واحد. نقسم زبدة التوريق على النص، هي 500 غرام تاع زبدة التوريق.
كي نقسمها على زوج راح تعود 250 غرام. هذيك 250 غرام تاع الزبده راح نسكرفجها على لاباط اللي فتحتها. زبده التوريق مش شرط ديروا لا مارك اللي درتها انا، كاين ياسر يعني لي مارك تاع زبده التوريق، ديروا اللي تساعدكم. بعد ما ربيت ولا سكرفجت زبدة على لاباط راح نروليها بهذا الشكل. خلي غير جوانب ما فيهمش زبدة باش يساعدوك في كي تجي تروليها. نروليها يعني كيما الرولي تاع البطاطا اللي درناها الخطره اللي فات في الفيديو اللي فات، ونفرمي لي كوتي مليح حتى نتحصلوا على ان بودا. هذا البودا نتاع لاباط راح نخليه بجهه، ونجيب النص الثاني تاع العجينه، النص الكبير اللي خليناه نرش بالفرينه وحتى هو نحلو بالحلال نفس الشيء. والشيء هذا راح يكون اكبر من النص الاول، نحلو مليح ونعاود نسكرفج فوقه 250 غرام تاع الزبده اللي بقات. هنايا جبت البودان الاول اللي درتو نحطو على لاباط الثانيه الكبيره، يعني نص الكبير اللي فتحناه، ونرولي نفرمي لي كوتي مليح مع بعضهم، جوانب مع بعضهم باش ما تعبنيش في الخدمه. واذا عرفتي العجينه تاعك تتلاصق رشي شويه بالفرينه، وشي ما تكثريش ياسر باش مره اخرى كطيبي ما تجيكش يعني لاباط تاعك يابسه. هنا نتحصلوا على ان بودان كبير. نجيب الحلال ولا الوراق كما يقولوا في بعض المناطق، نمشي هذيك الزبده مليح لداخل. اذا عاد الجو دافي عندك ولا الكوزينه دافيه راح تمشي لك فاسيلمون ثم. واذا عادت الزبده جامده ياسر ولا الجو بارد راح تعبك، خليها تريح شويه ومن بعد حلي العجينه تاعك، حليها على شكل مستطيل. انا هنا حليتها على شكل مستطيل، وكما قلت لكم اذا العجينه متعبتكم يعني عرفتيها تعبك جاتك يعني ناشفه شويه ولا قاسيه شويه في الخدمه، خليها تريح وخدمي بها. هنا نطوي الطيه الاولى في لاباط، نطويها على النص، نجيب النص الاول والنص الثاني، وديما كي نطويها نعطيها شكل واحد باش ما تجيناش جهه طالعه وجهه هابطه. هذه الطيه الاولى اللي درتها راح ندير ان تور دوبلي. هنا شفتوا الطيه جاتني انا على الجهه اليمنى، راح دائما نبقى على الجهه يعني نخدم على الجهه اليمنى، واذا طويتيها وجاتك الطيه على الجهه اليسرى راح تبقاي تطوي والطيه تجيك على الجهه اليسرى باش يعني ما تخلطولكش الطيات ما بين بعضهم. نعاود نحل لاباط تاعي، ولا تقدري يعني تخليها تريح شويه وتعاودي تحليها. هنا انا طويت الطيه الاولى ودرك نزيد نطوي الطيه الثانيه والثالثه.
راح نطويها للمره الثانيه وندير ان تور دوبلي ونخدم بنفس الطريقه اللي حليت بها المره الاولى. وهنا راح نطويها للمرة الثالثة. هنا راح نطويها الطيه الاخيره بلا ما نعاود نحلها، وكما قلت لكم دائما كي نطوي لازم تعود بالتساوي باش ما تجيناش جهه طالعه وجهه هابطه، ونحطها في الثلاجه على الاقل ربع ساعه باش نقدر نقسمها. يعني انا بصراحه خليتها قل من ربع ساعه وقسمتها، مازال ماهيش بارده عندي مليح على بها. يعني كي نقسمها غبنتني في الموس حصل لداخل ولا بات فايتي عندنا واجده. شوفوا لو فيتاج ولا التوريق تاعها دخلاني كيفاه جا، يعني جات ما شاء الله، يعني سهله ماهله في وقت وجيز، في اقل من ربع ساعه وانت محضره لاباط تاعك في الدار تحت يديك تحت عينيك، خدمه نظيفه تخدمي بها جميع المملحات تاعك اللي يجوا يعني بالعجينه المورقه، وما تديش الوقت ياسر وما تعبكش، غير تبعي المقادير. يعني عطيت لكم مقادير مضبوطه، يعني شرحت لكم بالتفصيل، وتبعي المراحل والخطوات وراح تحصلي على عجينه مورقه. الله الله. هنا انا قسمتها على 4 باش نخبيها، تقدري تقسمي على 6، تقدري تقسمي على 8، يعني نتيا وحسب الكميات اللي تحتاجيهم وحسب افراد العائله تاعك، يعني وشحال تحتاجي في العائله الكميه اللي تساعدك. هنا درتها في بابي فيلم وحطيتها في اكياس التجميد، يعني خبيتها بهذه الطريقه. تقدري تخبيها في الاكياس عاديين تحطيها في الكونجيلاتور، راح تبقى لك مده اطول كما قلت لكم في البدايه تاع الفيديو، لانه فيها الخل، والخل هو الماده المحافظه اللي راح يحافظ لنا على لاباط تاعنا ما يتبدل لونها ولا المذاق تاعها. يعني كون ما جاش فيها الخل راح مع الوقت راح يتبدل لونها ويزرق، والخل هو الماده المحافظه. بهذه الطريقه نحطها في الاكياس ونخبيها في الكونجيلاتور، النهار اللي نحتاج نجبد الكميه اللي نحتاجها. انا هنا ديجا نحيت كميه خدمت بها ذاك النهار، درت يعني في العشاء وجبه تاع عشاء، درت بيتزا كوفير ولا كوكا. صورتها لكم فيديو ان شاء الله راح نحطه بعد ما نحط الفيديو هذا. ثاني جات ما شاء الله، كل خطره يعني تخدمي بشويه بشويه، ما يجي رمضان تكوني محصلتي ولا تحصلتي على كميه يعني معتبره تاع عجينه مورقه كي تحتاجي تجبديها تقعد لك حتى من رمضان. وها هي العجينه المورقه عندي واجده، ما تعبتني لا في الجهد، مدت ليش الوقت. شفتوا المقادير تاعها كيفاه،
طريقة الخدمة تاعها سهلة ماهلة، يعني في وقت وجيز تخدميها ثم. ان شاء الله تجربوها وتقولوا لي وتردوا لي رايكم. حبيباتي ان شاء الله الفيديو تاع اليوم استفدتوا منه، وانا ماذا بيا ان شاء الله تجربوا العجينه المورقه هذه، لانه كاين ياسر يطلبوا مني العجينه المورقه نديرها لهم ان شاء الله، يعني تساعدهم هذه العجينه وتعجبهم طريقه الخدمه تاعها. اذا عجبكم الفيديو خلوا لي جيم تاعكم، ونشكركم كثير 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 على التعليقات اللي راهي تشجع فيا وتدعم فيا. نقول لكم ربي يحفظكم وربي يخليكم، واللي يزوروا القناه اول مره دائما نقول لهم مرحبا بكم في قناتكم. ما تنساوش فقط انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس هكذا باش يلحقكم كل جديد من فيديوهاتي. انتظروني فيديوهات اخرى ان شاء الله. الى اللقاء.